17 من شهر طوبى المبارك. أحسن الله انقضاء وأنتم مغفور الخطايا والآثام من قبل مراحم الرب يغطي الجميع، أمين. نياحة القديس دوماديوس أخي القديس ماكسيموس، نياحة القديس الأنبا يوساب الأبح أسقف جرجا. في مثل هذا اليوم من سنة 382 للميلاد تنيح القديس دوماديوس ابن الملك فلنتيوس، تربى مع أخيه ماكسيموس وأخته تربية مسيحية حقيقية، وكان كثير من الرهبان يترددون على القصر الإمبراطوري، فحب الأخوان ماكسيموس ودوماديوس حياة الرهبنة والوحدة، وزهد في العالم وكل ما فيه، واستأذن أباهما وذهب إلى نيقية لزيارة المكان الذي اجتمع فيه الآباء 318، وهناك تقابل مع راهب قديس اسمه يوحنا، وكشف له ما في قلبهما، ففرح جدا ونصحهما أن يذهبا إلى سوريا لتلمذ على يد القديس أغابيوس الذي كانت شهرته قد زاعت في كل مكان. وذهب القديسان ماكسيموس ودوماديوس إلى سوريا وتقابلا مع القديس أغابيوس، وسكن عنده حوالي 6 سنوات، وكان ينميان في العناية والفضيلة. ومقاربة نياحة القديس أغابيوس أوصاهم أن يذهبا إلى مصر ويتتلمذ على أيدي القديس مكاريوس الكبير أب الريتشهيت. استمر القديسان في سوريا بعد نياحة القديس أغابيوس حتى زاع صيتهما، وأرادوا رسامة ماكسيموس بطريرك، فلما شعر بذلك هرب إلى مصر وجاء إلى القديس مكاريوس وطلب منه أن يسكن في مغارة، فأراهم صخرة كبيرة ليحفر فيها المغارة، ثم علمهما ضفر الخوص وأعطاهما قليلا من الخبز والملح، وسلمهما التدريب الروحية اللازمة لحياة الوحدة والرهبنة. سكن القديسان في المغارة يجاهدان في الصوم والصلاة والنسك وحوالي 3 سنوات، وكان يأتيان إلى الكنيسة كل يوم أحد وهما صامتان للتناول من الأسرار المقدسة. وقد كشف الرب للقديس مكاريوس مقدار قداستهم عندما ذهب لافتقادهم، حيث وجدهما يصليان طوى لليل. وكانت صلاة القديس ماكسيموس تشبه حبلا من نار يخرج من فمه صاعدا إلى السماء، وكانت الشياطين تحيط بالقديس دوماديوس مثل الذباب، وملاك الرب يطردهم عنهم بسيف من نار، ولكنهم لم يجرؤوا على الاقتراب من القديس ماكسيموس لكمال قداسته. مرض القديس ماكسيموس بحمى شديدة وتنيح بسلام في اليوم 14 من شهر طوبى. بعد ذلك مرض القديس دوماديوس وتنيح بعد أخيه ب3 أيام، ودفنهما القديس مكاريوس في نفس مغارتهما. بركة صلواتهم فلتكن معنا، آمين. جسد القديسين دلوقتي مش معروف حاليا، ولكن الدير البراموس على اسمهم. الدير الحالي براموس جاية من الروميان، روميوس، وبيجي اسمه دير البراموس يعني دير الروميان. بركة صلاتهم تكن معنا، آمين. وفيها أيضا من سنة 1826 تنيح القديس الأنبا يوساب الأبح أسقف جرجا وخميم. 1826 وإحنا 2026، يعني كام 200 سنة بالضبط، 200 سنة النهارده ليه بالضبط. ولد بقرية النخيلة بأسيوط. قرية النخيلة قرية تبع بوتيج بنفس الاسم لغاية دلوقتي. سنة 1735 من أبوين مسيحيين برين أسماه يوسف وربياه على حب التقوى والفضيلة، وعكف منذ طفولته على القراءة ودراسة الكتب. ولما كبر اشتاق إلى حياة الرهبنة، فذهب إلى دير القديس الأنبا أنطونيوس في السن 25 من عمره. هناك صار راهب فاضل وأظهر وداعة محبة للحياة النسكية إلى جانب علمه الغزير، وخاصة في الأمور اللاهوتية. وفي أحد زيارات البابا يؤنس 18 لدير الأنبا أنطونيوس استدعى الراهب يوسف الأنطوني، ودار بينهم حديث طويل علم منه البابا مقدار علم الراهب ورجاحة عقله، فأخذه معه إلى البطريركية وعهد عليه بعض الأمور الإدارية فقام بها خير القيام، فارتاح له قلب البابا وأقامه أسقف على جرجا وإخميم سنة 1791. فاهتم بافتقاد شعبه وتعليمهم وتقويم أخلاقهم وبث الروح المسيحية في سلوكهم، كما قاوم الإرساليات الأجنبية التي بدأت تغزو بلاد الصعيد في ذلك الوقت. ولكثرة علم الأنبا يوساب كان بابا يونس يسند إليه الرد على رسائل بابا روما
بأسانيده اللاهوتية العميقة، كما كلفه قداسة البابا بجولة تعليمية في الأقاليم المصرية. وقد وضع هذا الأسقف الجليل كتب ومقالات كثيرة لتثبيت المؤمنين في عقيدتهم الأرثوذكسية. ولما أدركته متاعب الشيخوخة ذهب إلى دير القديس الأنبا أنطونيوس، وتنيح هناك بسلام عن عمر يناهز 91 عاما، وما زال جسده الطاهر كاملا محفوظا في مقصورة بدير القديس الأنبا أنطونيوس. بركة صلاته ولتكن معنا ولربنا المجد دائما أبديا. أمين.